النهارده بعمل معاكم وصفه خيال الخيال حبيبه قلبي. دلوقتي معايا البطاطس زي ما انت شايفه كده. الطريقه ديت بسيطه وسهله وما هياش مكلفه حبيبه قلبي، وطريقه بسيطه على البوتاجاز، ما هياش مكلفه ولا اي حاجه. دلوقتي قطعت البطاطس بتاعتي ونزلت بشرايح الكوسه بتاعتي زي ما انت شايفه كده يا ست الكل. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد يا حبيبي يا رسول الله. دلوقتي بقى معايا البصل بشرته في قلب المبشره، بيبقى معايا الشريحه بتاعه البصل بتاعتي طريه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني السمك بتاعها صغير رقيق. دلوقتي هنزل بكميه البصل بتاعتي. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد يا حبيبي يا رسول الله. ما تنسيش تعملي لي متابعه ولايك واكسبلور حبيبه قلبي. ودلوقتي هنزل بكميه الكوسه بتاعتي. الطريقه ديت بسيطه وسهله وزي العسل بصراحه، ولو انت في مشوار بتعمليها في دقيقه ما هياش مكلفه، وبالذات في الاسعار الغاليه اللي احنا فيها. دلوقتي بقى معايا التوم، والتوم دوت حسب الرغبه حبيبه قلبي. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد. هنزل بكميه الطماطم بتاعتي. عاوزه بقى تضيفي لها فراخ وتحط الطماطم على وش الكوسه بالبطاطس بتطلع تحفه بصراحه وزي العسل. هنزل بشويه من الميه، قيمه كوبايه ميه كده، لان البطاطس والكوسه بتاعتي والبصل بيعمل لي سوايل زي ما انت شايفه كده. الجمال والحلاوه حبيبه قلبي. لو انت عندك بقى صدور فراخ او وراك وعاوزه تضيفيها مع الصينيه ديت بتطلع تحفه بصراحه. هنزل بشوية من حبهان البودرة، هنزل بشوية من الفلفل الأسمر، هنزل شوية من بهارات السبعة، هنزل بمعلقة من الملح، وده اختياري حبيبة قلب الملح دوت. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد يا حبيبي يا رسول الله. هسيبها بقى لغاية ما تستوي معايا الجمال دوت كلاته مع بعضه. هنزل شوية من الزيت، ولو انت عاوزة عندك سمنة وتحطي زيت وسمنة براحتك حبيبة قلبي. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد يا حبيبي يا رسول الله. لو انت عاوزة بقى تحط مكعب مرق الدجاج حط حبيبة قلبي. اغطي بقى عليها لغاية ما الجمال بتاعي دوت كله يستوى مع بعضه، وبعد كده هنشوفها مع بعضنا. كملوا معايا الفيديو حبايب قلبي. تعالوا نشوف بقى الصينية بتاعتنا يا ست الكل. احلى صينية بطاطس في الانجاز حبيبة قلبي. شايفة الكوسة وشايفة البصل بالبطاطس، شايفة الجمال حبيبة قلبي. انا لغاية دلوقتي سايباها بتستوى براحتها زي ما انت شايفة كده. الجمال والحلاوة حبيبة قلبي. وده الصوص بتاع البطاطس بتاعنا تحفة بصراحة وما هياش مكلفة على قد الايه. عاوزة تضيفي لها فرخة وتحطها في وسطها بتطلع تحفة بصراحة وزي العسل. وصحتين وعافية على قلوبكم. ابعتولي بقى في الكومنتات ايه رأيكم يا ست الكل. جربها يا حبيبة قلبي. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد يا حبيبي يا رسول الله.